هذه المرثية للمرحوم أحمد سعيد هب الريح الزهراني رحمه الله، من كلمات الشاعر عبد الواحد بن ساعد الحارثي، أداء سالم الشلاحي. يا الله يا من زلت بارك ولم فان، يا عالم غيب الفلك والبرية، عليك يا ربي عليك توكل، حبل الرجاء لا ينقطع من يدي. الشعر في نسجة أحاسيس ومال، تصبح بها نفس المعنى سليا، ويالله تقدنا على خير الأقوال، منهج كتاب الله وسنة نبيه. يا جابر كسرا تردى به الحال، كسرا على فرق الكفوف الندية، عجزت في طول السهر والتجفال، والحزن يكلب الجفون الحفية، فرقاك يا رعى الوفا طيب الفال، أضحيت منها وسط نار صلية. الخال والد لا ذكر طيب الخال، في منهج أصحاب الظفر والحمية، الحزن في قلبي به الدمع همال، والعبد يرضى بالقدر والبلية. يا مكرم الضفان صنديد الأبطال، أقفت بك الدنيا بروح نبيا، حرن شهر بالطيب من فوق الأطلال، تاريخ في سلم الرجال الوفية، ما غيبك كثر العنا والتنقال، عن سوق ما جوبك وبذل العطية، تعنى على كسب الوفا والتجمال، تعنى لها من قلب صادق ونية، تشهد لك الدنيا وذر بين الأفعال، بأنك سوى تلمزنها العقربية. الدمع في عيني مقيد ولا سال، إلا بعبرة القلوب النقية. وندري أن الوقت نازل ورحال، والعالم الله بالأمور الخفية، والموت له سعة ولا به تعدال، لقدر المولى دنو المنية. خصمك غدا من دون سمع ولا مال، واضحى بلا عز ولا مقدرية، لو كنت في قبرك بالخوف لازال، ياخذ من أحزن الردى يا شلية. ويالله عسى روحك تحت في وظلال، في جنة تغفر بها كل سيئة، في جنة تغفر بها كل سيئة، في جنة تغفر بها كل سيئة.